السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي الطلبة، كنتمنى من الله أنكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير وفي سلام إن شاء الله تعالى. كيف ما ديجا وعدت اليوم إن شاء الله هذا الفيديو هذا حاولت نلقى لكم الماكسيموم ديال المعلومات حيت نعرفكم معكازة وحتى شي واحد ما كيقلب. والله يحسن العوان، دابا راه الطلبة مضاربين مع الامتحانات بسبب هاد الكورونا هادي، كلشي تعنكش. شي مدوز الاس ان ديال الاوردينير، شي مدوز الراتراباج ديال الاس 2، شي مدوز الاس 6، شي كيبريباري الماستر، شي كيبريباري هادي. كلشي تخربق. المهم غادي نستسلو وندخل في الموضوع نيشان. كيف ما كتشوفوا معايا، السي سعيد امزازي وزير التعليم الله يحفظه البارحه راه بارطاجا معنا واحد الليان ديال واحد المنحه. المنحه ديال كوريا. اكزاكتومون كاينه واحد الشراكه ما بين كوريا وما بين المغرب، وراه من العام للعام كيديروا بحال هاد المنح هادو باش انهم يقووا العلاقات وانهم يبارطاجيو يعني العلم ما بيناتهم. و كيخصوا واحد الكونتيتي ديال واحد لي شونتيون ديال الطلبه اللي غتمشي تما واحد ليفيكتيف معين. غادي نشوفوا داك ليفيكتيف حتى هو. المهم هذه هي المنحه، راه ديجا راه بوستيتها في الجروب. اللي ما شافهاش يشوفها، اللي ما بيشوفها يدخل عند سعيد، سينو سعيد ما غاديش يلقاها حيت كيبارطاجي بزاف. يدخل يلقاها عندي انايا، نخلي لكم اللي بغا يشوف دبروا على المنحه وصافي. هذا هو ليسونسيال. دونك غادي نمشيو نشرحوا المنحه. المنحه من بعد ما كتورك على هذا اللين هذا، ها هو كتدخل لهاد لاكوي هادي، هاد الريسبسيون ديال هاد الحبس. المهم انت كتدخل، كتجي كتلقى البروغرام وكتلقى لانيكس. لانيكس هما سو سون دي زانيكس اللي كيعطوك مثلا لا ميثودولوجي ديال لانسكريبسيون اللي هو التسجيل، والبروغرام فكيعطوك دي زيدي اون جينيرال على البروغرام. نشوفوا البروغرام اول حاجه. بون شوف ها هو البروغرام. يعني كيقول لك فيه باختصار انه المنحه هذه يعني في صالح الناس اللي عندهم السياكل د ليسونس. السياكل د ليسونس فهمتيني، يعني بروميير اني حتى الماستر. جوبون راه دايرين 5 اللي دايرين. يعني الا مشيتي تقرا تما عندهم 5 سنين. حتى كاين واحد البوسيبيليتي ديال انك تقدر تدفع لهم بالدوك، تقدر تكمل 3 زون فهمتيني. يعني المهم اللي بيبدا يدفع لهم بالبكالوريا راه غادي يقرا تما 5 سنين جوسكا الماستر، واللي بغى يدفع لهم من ليسونس راه كيدفع لهم كيقرا تما عامين، اللي كيدفع لهم من الدوك راه كيقرا تما 3 سنين، وهكذا دواليك. المهم هذه هي هذه هي اللقطه ديالها. كيقول لك ان انه كيقراو فيها لا ناتور ديال السيونس و لي زانجينيور ماجور. اييه. فوالا. شنو هما لي زانفورماسيون اللي عاطين فيها؟ يعني كما قلت لكم هي 5 سنين، يعني كيقراو فيها 5 سنين. من بين لي كونديسيون دالجيبيليتي عندك اتر دو ناسيوناليتي ماروكان، كلنا مغاربه. افوار موان دو 25 عام، فوالا تكون عندك اقل من 25 عام. كيقول لك ان هاد البكالوريا هادي خاصك تاخذها بواحد النسبه ديال 16 على 20 او موان، يعني خاصك تكون جايب 16 على 20. وغادي نشوفوا كيفاش انك تقدر تدفع لها واخا ما جبتيش 16 على 20 تقدر تدفع. افوار تيرميني لي زيتود بكالوريا راه ديجا ساليناهم. وفوالا البون سونتي فيزيك اي مونطال. هادي راه داك الملف الصحي اللي كاين في لافاك راه قاضي الغرض. جو بونس انه راه اي واحد كيقرا في القرايه كيكون عنده واحد الملف صحي، فراه داك الملف الصحي كافي المعلم. كافي يا المعلم. غادي نشوفو هنايا الدوسي ديال الكونديداتور. لابليكاسيون دو فورم. بحال كيقول لك هنايا لابليكاسيون دو فورم، يعني كيقول لك انه خاصك تعمر لهم واحد الفورمولير. واحد الفورمولير راه كاين في لانيكس، انا غادي نوري لكم. ديكلاراسيون بيرسونيل، لي زانفورماسيون بيرسونيل ايتترا. بلان دوتود يعني لي ديبلوم ايتترا. دو لتر دو ريكومونداسيون. وهذه لتر غادي نشوفوا هنا هاد لي لتر هما اللي كيشفعوا لك على ديك النقطه. يعني في حاله انت ما جايبش واحد النقطه تما في هذاك مثلا ما جايب 16، فكتجي هاد لي لتر هادو كتكتب لهم باللي انه راك انت طالب مجيد وهذا ايتترا، غير الظروف مثلا كان عندك واحد المشكل مثلا في الاثناء ديال الاجتياز ديال داك الامتحان اللي خلاك ما تجيبش هذاك 16. وباش كتزيد تسرع القضيه هو انه ملي كدير واحد اللتر كيكون ثاني عليك واحد البروف مثلا في لافاك ومكاشيا، او لا واحد البروف قراك في الباك عزيز عليك كيسنيها وكيكاشيها على اساس انك انت راه بالفعل راك مجيد وراك طالب وراك ناضي
فهمتيني؟ ملي كدير هكا واخا ما تجيبش هذيك 16 كدوز ماشي اشكال كدوز. كيف ما قلنا هادو لي كونديسيون، عاد جو بونس هاد لي كونديسيون كلهم راه كاينين عندك، غير كيتعاودوا. سيرتيفيكا ميديكال راه هي قلنا في الاول هنايا ديجا، قلنا انه تكون عندك بون سونتي فيزيك اي مورال، هذاك الشيء كله كيتعاود. بون ندوزو لي زانيكس. هاد البارتي هاد الدوكيمون هذا هو اللي كيبينو فيه لي زانيكس، يعني هنا. يعني هاد لي زانيكس هادو ملي كتورك على هاد كتكليكي هنايا كيطلع لك هاد الدوكيمون هذا فيه 3 ديال لي زانيكس. لانيكس الاولاني ها هو. لانيكس الاولاني كيفاش داير؟ لانيكس الاولاني واحد طابلو اون جينيرال. هاد التخربيق هذا كلهم دي زانفورماسيون للعالم كامل، يعني لكاع الدول. يعني حنا اللي كيهمنا هو لو ماروك. ها هو هنايا كيعطوك يعني فكره على يعني كيفاش كيتحسبوا هذيك الكونتيتي ديال دوك الطلبه اللي مطلوبين، ومعلومات فهاد الصدد هذا لو نومبر. يعني عندها علاقه غير بلو نومبر ديال الطلبه. بحال كنجيو كنشوفوا هنا في المغرب طالبين فيها 55 واحد. 55 بلا ما تقول لي المعلم لا راه 55 قليله، حيتاش لا راه ما غاديش ندوز اولا شي حاجه. شوف المعلم، راه دابا انت كتصنت هاد الاوديو هذا ولا هاد الفيديو هذا اللي كتشوف، مي راه في الاخر راك ما غاديش تدفع. دابا انت كتاخذها كفكره وصافي، وكتبقى كتقول ولا ورانا ما عنديش الا. دونك راه كاع المغاربه كلهم تقريبا راه قاتلهم العجز. فهمتي؟ حتى واحد ما كيمشي كيدفع. دونك هاد ال 55 راه تقريبا راه كيدوزو بزاف، وبالعكس كيخص بنادم، وكيبداو كيلبقوا من قنات اخرين. ها هو لانيكس الاولاني كيف ما قلنا، يعني كيعطوك يعني الكونتيتي ديال الناس اللي محتاجين. ها هما محتاجين هنايا 55 مغربي. لانيكس الثاني، لانيكس الثاني هو هذا. لانيكس الثاني ملي كتورك عليه كيعطيولك على سو فورم دان وورد. وهنايا المعلم هاد القطعه هادي راه داروا معكم البليزير، حيتاش نورمالمون اي منحه كتبغي تدفع عليها كيقول لك صور لي لاكارت ناسيونال، صور لي سميتو الباسبور، جيب لي هادي جيب لي هادي. الا هاد المنحه هادي عاطيك هاد الفورمولير ها هي، قالت لك غير عمرها. فهمتي؟ بلا ما تقول لي نخدم معكم واحد بواحد، حيت راه الوقت ما عنديش. عندي 15 دقيقه انا كنعطيكم الفكره كيف ديما كنقول. الفكره من عند الفكره من عندنا، والتعمق من عندكم، والتوفيق من الله. ديما كنقولوا هذه القطعه هذه. المهم هذه واحد الفورمولير كتعمر السميه ديالك، لونيفرسيتي تراك، الجينيرال اكسيتيرا، المعلومات تاع لو نون، فول نيم بلونجليشي. فهمتي؟ نحل واحد الباج ديال التراديكسيون في حالات ما فهمتش حاجه بلونجلي كنتراديو. المهم هذه هي الفورمولير اون جينيرال اللي خاصني نعمر. ومن بين لي كونديسيون اللي طالبين باش انه يتقبل الدوسي ديالك احنا غادي نشوفوهم. يعني هانتوما دابا شفتوا يعني لي دوكيمون اللي طالبين. فهمتي؟ لي دوكيمون اللي طالبين، او ما حتى لي زيميل هنايا اللي حاطين لكم باش انه في حاله الا باغي تدفع. حيت هاد المنحه هادي كتدفعها بار ايميل. فهمتي؟ كتدفع للقنصليه بار ايميل يا معلم. راه مسهلين عليك كلشي. يعني راه انت غتحل دابا واحد الوورد، غتحل واحد الدوكيمون يعني في البيسي ديالك، وغادي طابي داكشي، وغادي تهز تعمر هاد الفورميلير هذا. ها هي فين داير لك موديفيكاسيون. الا باغي تموديفي كتمشي النيشان سميتو ديالك، كتمشي للوورد في البيسي وكتكتب فيه، كتموديفي فيه، تكتب السميه ديالك، تكتب كلشي. عاطينك حتى الايميل فاش غادي تصايب، فاش غتصيفط. بون نرجعوا لانيكس هذا. لانيكس 2. لانيكس 3 هو هذا فيه يعني كيعطوك معلومات على القنصليه. حيت انت نورمالمون ملي كتدفعوا في الايميل، هاد الايميل راه ديال القنصليه ديال كوريا في المغرب. فهمتيني؟ يعني راه مسهلين عليك. حتى عندك جوج ديال الطرق باش انك تدفع. سواء تقدر تدفع بار ايميل، سواء تقدر تمشي للرباط تقلب على القنصليه ديال كوريا وتحط في هذا الدوسي ديالك. مي دابا بسبب كورونا وهذا جو بونس با تلقى شي واحد مع من الدوي، داكشي علاش داروا الايميل، تصيفط داكشي في الايميل. بون هما 5 سنين طالبينها. هادو غير معلومات ديال المنحة، هما كيشرحو فيها يعني 4 سنين اكسيتيرا. عام ديال لا لونغ، يعني عام كيكون متخصص تخربيق هكا من بعد يعني من بعد العام الثاني والثالث والرابع كيكونوا لي زيتود يونيفرسيتير. كيزيدكم واحد العام ديال اللغة باش تكابتيو اللغة ديال الكورية. قالك vous les envoyez votre candidature du 14 سبتمبر ou طنطان لو 18 طنطان. فهمتيني؟ اشنو قال لك هنا؟ قال لك انه هذا الكونديدا هذا راه يعني هذا الشيء تلاح نهار 14 سبتمبر، واخر اجل فيه هو 18 اكتوبر.
يعني سميتو 2020، يعني راه يعني نهار 18 نورمالمون. اليوم شحال؟ اليوم 14. نهار 18 اخر اجل، يعني ما بقاش ليك الوقت بزاف على العشير. او كما قلت لك راه بامكانك انك تجمع دوك الوثائق في فيديو وتزرب عليهم وتدركهم. فوالا. l'enregistrement s'est arrêté. دونك كيف ما قلنا، نعاود نجيو نكملو الشرح عندما تقطع لي الفيديو. هادي شرحناها ديال الوورد، قلنا انه هذه هي اللي محتاجين باش انك تعمر باش تصيفط عليهم باقي في سميتو. بون، من بعد كما قلنا دوك ليزانفورماسيون اللي ديجا ذكرناهم في الاول، ما دابا الا عاودتو غادي نكونو كنضيعو في الوقت. نورمالمون نفس الهضره دابا كتقال، نفس الهضره كتقال. كتقاد داكشي سو فورم ديال واحد الفيشي. ها هما طالبين عليك في واحد سميتو، ها هي بي دي اف. قال لك tous les documents requis devront être scannés dans un seul fichier PDF. يعني كيقول لك انه كاع دوك كاع هادو، يعني لي دوكيمون الفورمي ديال الخبز. هاد لي دوكيمون هادو خاصهم يتقادو وتصيفطوا ليه على شكل بي دي اف. راه هاد كتقادو هنايا، كتمشي كدير ليه من البيسي، كتحاول انك دير ليه. حتى اللي ما كيعرفش كيفاش يقاد البي دي اف راه نوريها انت كيفاش. كنجي كندير اكتيفي الموديفيكاسيون، كيصيفطوني النيشان هنايا. كنقدر هنايا نموديفي اي حاجه بغيت، فهمتيني. كنقدر نموديفي هنا اي معلومه بغيت. ها هي هنايا، نجي هنايا نعمر لي زانفورماسيون ديالي. ها فينا هنايا غير هاد البطاقه هادي راه مزيانه، كنعمر فيها لي زانفورماسيون ديالي كاملين. من بعد ما كنعمرها كنجي كندير اونغيجيستري. ها هي اونغيجيستري. نو، كندير فيشي، سمحوا لي، كندير فيشي وكندير اونغيجيستري سو. وكنجي هنا، ها هي هنا كنجيني كندير في التيب، كندير بي دي اف. كنكليك على البي دي اف كيتحول ليا لسو فورم دان بي دي اف. ونبينا عليه السلام، اني قاديتو صافي. من ديك الساعه كنصيفطو في ان سول بي دي اف. كنصيفطو كما قلنا في هاد الايميل هذا، هو maroc@mofa.gov. حشمت نقول هذيك. صافا. هادشي اللي كاين اون جينيرال. هادو دي زانفورماسيون راه كيقول لك ليتر دو ريكومونداسيون كيف ما قلنا. دوك لي كونديسيون اللي طالبين في الاول كيعاودوا انسيستي عليهم هنايا. كيقول لك انا خاصك تكتب لي واحد ليتر دو موتيفاسيون بحال هكا مثلا، دولي على مثلا فوالا هكا. انت كتكتب واحد ليتر دو موتيفاسيون قرا على هذا الاساس هذا، وكتبدا كتشرح لهم فيها كاع السيتوياسيون ديالك. وحتى الا ما كانش عندك المعدل كتحاول تجيستيفي المعدل اللي جبتيه بسبب مثلا كنتي مريض، او لا في واحد الوقت ما دوزتيش مزيان، او لا شي حاجه هكا اللي خلاتك ما تدوش. هذه بخصوص المنحه ديال كوريا. كاين واحد المنحه اخرى غزاله، هذه اللي عجبتني بزاف انا. كاع علاش؟ حيتاش بنفس لي كونديسيون ديال هذه وطالبين غير 12. يعني تقدر انت كاع الا ما جبتيش 16 انت ودي دوز ب 12. يعني راه طالله ما يدار. هذه حتى هي راه اخر اجل فيها حتى ل 31 بروغرام. هذه اخر اجل فيها هي 31 في هذا الشهر هذا. دونك يعني راه باقي مازال عندك الوقت. ها هما لي كونديسيون. راجي يكون من 18 حتى 23 عام، انك تكون على الاقل جايب 12. فهمتوني. وطالبين هنايا واحد البارتي فينونسيير. ها هي باش نقول لكم باختصار، حيت ديجا قريتو انايا. كيقول لك انت خاص يكون عندك واحد، يعني اللي يضمنك بهذا المعنى هذا، يعني انه يخلص عليك الطياره مثلا، او لا تقدر انك تكلف بالمعيشه ديالك تمايا. وهذا هو العائق اللي ممكن تلقاه. ولكن شوف اخاي، راه الا دبرتي على راسك، الا مشيتي وحاولتي تجمع واحد 100,000 ريال تسلفها ولا شنو دير حياتك هذيك وتحطها في لابونك وتقول لهم بلي انه راه قادر، راك غادي تمشي خا البرازيل. البرازيل راه ما بينهم وبين الولايات المتحده الامريكيه غير واحد السور. راك غادي تسلت وغتمشي في حالك وتمشي تدبر على راسك. وفوت لي القرايه الا ما كنتيش باغي تقرا ولا كنتي باغي دير شي حاجه سير ديرها. المهم حنا كندويو، انت راك عارف شنو غادي دير. راه ماشي نقول لك انا سير تقرا ولا سير تلعب ولا سير. انا كنقول لك المنحه راه كاينه، راه متاحه، شي حاجه غزاله. غتمشي غادي تسجل فيها، وراه نبينا عليه السلام الطرق المسامير ديالك فيد فيد. غادي نكون طولت عليكم. دونك قبيله سجلت 8 ودابا 4. دونك هي الفيديو هو هذاك. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمه الله.